سلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. بنتكلم اليوم في موضوع يخص الخرائط الذهنية وأيضا مفاهيم وأساسيات حاسوب شائعة ونتعامل معها دائما، ومن أجل إن احنا ندرك كل المواضيع. طبعا كل مرة احنا بنتعمق في مفاهيم جديدة وأيضا قوية، سواء كانت في الحاسوب أو كانت في خبرتنا في التعامل مع الحاسوب. طبعا ذكرنا في الدرس السابق، من يذكرنا إيش كان العنوان أو كان الموضوع الأساسي؟ كان الموضوع الأساسي إن إحنا بنتعامل باستراتيجية تخزين البيانات بنفس استراتيجية الحاسوب. ليش ذكرنا الموضوع؟ لأجل إن إحنا إذا عرفنا الحاسوب بأساسيات كيف بيتعامل، إحنا بنستفيد منها. أيضا إحنا بنتعلم إن إحنا نكون حاسوبيين، يعني نفترض إن إحنا نكون بفكر الحاسوب بيكون بيفكر بنفس قريب من هذا الفكر. إحنا لما نشغل هذا المفهوم إحنا بنتعلم قدراته بشكل أساسي وبشكل واحد. اثنين، إحنا بنعرف نفكر كيف نحتاج كقدرات بشرية أعلى من حاسوب بكثير. طبعا مثلا اليوم إحنا بندخل في موضوع من بعد نص الحلقة اليوم بنتكلم على أنواع الخرائط الذهنية. بس قبل ما ندخل في موضوع الخرائط الذهنية، في مفهوم بسيط صغير بس بسيط ومهم جدا بندخل فيه. طبعا مثل ما ذكرنا في الدرس السابق، منا مثلا نعمل مخطط بسيط. المخطط هذا بنعمل فيه بس ان احنا نتأكد ان احنا كان في معانا 1 7. احنا اليوم بنكون في هذا المكان، احنا يعني بنكون في المكان الثامن. مثل ما ذكرنا في الدرس السابق، احنا بنحدد اين المكان الذي حنحط فيها المعلومة، لانه امر مفيد، لانه بيحط فينا انطباع انه في معانا 7 دروس سابقة كانت تتكلم على مواضيع كذا، وتعيد للدماغ انه يركز في الامور السابقة، وايضا يستعد في الامر القادم الذي بيكون وينحط في المخزن الثامن، الذي اليوم كان معانا الحلقة الثامنة، وهي انواع الخرائط الذهنية وأيضا مفهوم المعالجة للبيانات في الحاسوب. طيب، بنتكلم في موضوع المعالجة البيانات في الحاسوب. طبعا من الموضوع الأساسي والمهمة، وفي نفس اللحظة بنقدمها بصورة بسيطة يفهمها أي حد مبتدئ في أمور الحاسوب الأساسية، بيفهمها مباشرة معنا من اليوم. من طبعا التطبيق مثل ما ذكرنا سامسونج نوتس، في معانا حاجة اسمها المدخلات، في معانا حاجة اسمها المعالجة، وفي حاجة اسمها معانا المخرجات. طبعا مثل ما نحبذ، بس طبعا هذا المدخلات بتكون معانا، وهذه المعالجة، وهذه المخرجات. هذه الاستراتيجية بيتعامل معها الحاسوب، وأيضا بنتعامل معها إحنا كبشر. مجرد ان احنا نأكد موضوع التعامل مع الحاسوب، بحيث ان احنا نركز في ثقافة الحاسوب، نعتبر هذا الذي بنقدمه هي ثقافة الحاسوب. يعني الحاسوب انسان قد يكون مثلنا مثلا، يعني مجرد ان امور بسيطة ناخذها في مدخلات، مثل ما عندنا مدخلات الحواس، السمع، البصر، اليد، يعني كل الامور التي بنتعامل معها احنا بالحواس الخمس تعتبر عندنا أدوات مستقبلات المدخلات. في الحاسوب في أمور بسيطة مدخلات، فيها الماوس، فيها الكيبورد. يعني الكيبورد تدخل معلومة، الماوس تدخل معلومة، في معانا الطابعات، في معانا أشياء بتعتبر الطابعة كمدخل وكمخرج، وفي معانا الماسح الضوئي بيعمل كمدخل في الحاسوب. طبعا الأمور هذه ممكن تقرأها من أي مكان في أساسيات حاسوب، تطلع عليها وتفهمها. المهم، في معانا حاجة اسمها مدخلات، في معانا معالجة، في معانا مخرجات. طيب، نجي بس نكتبها من أجل إنه الكل يتابع ويعرف يوثق الحلقة معنا. انبوت. في معانا حاجة اسمها الانبوت، في معانا البروسيسنج، في معانا الاوتبوت. طيب، الحاسوب مثل ما ذكرنا في معاه مدخلات، في معاه معالجة، في معاه مخرجات.
المخرجات مثل بتخرج معنا في الشاشة، بنشوفها بشكل مباشر أي شيء الذي حصل معنا من تنفيذ لأمر الماوس. احنا مجرد ان احنا نحرك الماوس بيدخل الأمر، بيتم معالجته، بيتم تحريك الماوس، بيظهر معنا في الشاشة مثلا في الأوتبوت. طبعا جميل، يعني بيظهر معنا في الأوتبوت مثلا هذا كان معانا مدخل الماوس، تمت المعالجة الخاصة بالماوس وعرض لنا الماوس بالشاشة. حلو. الآن كموضوع حاسب ناخذها ثقافة، نحاول نحن نركز في الثقافة هذه ندخلها في تعلمنا اليومي، بحيث ان احنا ناخذ ثقافة الحاسوب ونتعلمها أيضا من أجل نهيئ أجواء الجيل القادم إنه يكون مبرمج محترف، أو إنه يتعامل مع الحاسوب معاملة ذكية. وهذا الأمور جدا قوية وأساسية في الجيل الحاضر، لازم يتعلمها. طيب، في معانا مثل ما ذكرنا الانبوت بروسيسنج اوتبوت، احنا ممكن نتعاملها في الحياة العملية الخاصة فينا بأي طريقة. مثلا الانبوت بتكون معانا المدخل معانا مثلا الحواس الخمس مثل ما ذكرنا. المعالجة احنا بنعالجها سواء كان بالعقل وبالقلب وبالأحاسيس، وبنعالجها وبنعمل معاها المخرجات هذه قد تكون تخزين في الذاكرة الدائمة معانا مثلا، أو عمل رياكشن معين، حركة معينة بسبب الإحساس المعين. بنفس هذا الطريقة، اللهم أنه في كل شيء في هذا العالم في معاه قواعد وأسس. إذا تحب أنك تدخل هذا العالم لازم تتبع قواعده وأسسه. طبعا هذا الكلام بيكون هو الكلام الأساسي اللي بنتكلم فيه من بعد اليوم. إيش الكلام الأساسي؟ كل شيء تحب تدخل معاه لازم تدخل في قواعده وأسسه. الآن نحب ندخل في قواعد في الحاسوب وأفكارها وتعمقاته وبرمجياته، لازم نعرف إيش قواعده وأسسه. إذا عرفنا قواعد وأسسه على طول إحنا بنتهيأ بكل الأشياء التي نحتاجها من أجل نكون حاسوبيين، وأيضا ننطلق في مجالات الحاسوب أيا كانت. طيب، كلام جميل. احنا عرفنا خلاص، احنا ممكن نرسخ في أذهاننا مفهوم عملي. انبوت أي مدخل من حواسنا الخمس، بروسيسنج نقوم بعملية معالجة سواء كان بالبصر بأي يعني الجهاز المركزي للبصر أو الجهاز المركزي للسمع، المهم بيكون في عملية معالجة. وأيضا في معانا الأوتبوت الذي هو الحركة الذي بتقوم بها، مثلا لو كان حركة بإحساس معين، سمعت خطر قمت حركت يدك رجلك، حسيت بخطر قمت بقفزة مثلا، هذا الأوتبوت الخاص فيك أنت. مثلا إحساسك بخطر أدى إلى إفراز الهرمون مثلا الفلاني، بيكون كأوتبوت لعملية بروسيسنج وتمت معالجتها، وقام إفراز الهرمون الخاص بالأشياء التي تحتاجها أنت. بشكل عام إحنا نحب إنها ندخل مفاهيم الحاسوب، ندخل بقواعد الحاسوب. عرفنا الموضوع حلو، أخذنا إنه في معنى input بروسيسنج output. الآن يعني إذا نحب نتخلي الانبوت الخاص بنا عبارة عن خريطة ذهنية، دخلنا في الجد الآن. معناته إن إحنا نحب إن إحنا نكون معانا الانبوت، معانا خريطة ذهنية، سواء كانت الخريطة الذهنية لنا كبشر أو للحاسوب في الأيام القادمة. بنعرف كيف نقارن المصطلحات والمفاهيم، كيف بنحول خريطة ذهنية إلى موضوع بيانات، وكيف بنعملها بالأمور التي بنتعلمها الأيام القادمة. وأيضا بنتعلمها لما نتعلم اليوم الذي هي أنواع الخرائط الذهنية، لأنه في أنواع إحنا بنستفيد منها استفادة مباشرة في البيانات، وفي أنواع إحنا بنتعلمها بشكل تعلم كرسومات في الدفاتر. وهذا الأمور بتبدأ تهيئ لنا الأجواء بفهم عميق للخرائط الذهنية. طبعا الذكاء في الخرائط الذهنية بيكون ذكاء في الحاسوب الأيام القادمة. فهذه نصيحة مني، خليها في بالك. إذا تحب ابنك يكون عبقري في الأيام القادمة في مجالات الحاسوب وفي البرمجة، تابع ابنك أو بنتك، تابع في الخرائط الذهنية. هذه نصيحة، وأتمنى أنه أي حد جاد يعرف الموضوع، لأنه فعلا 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 موضوع مهم وجاد. ولأنها في الفترة الحالية إحنا كل شيء بالحاسوب، أصبح كل شيء بالحاسوب. إذا فقدت بياناتك بمجرد فيروس تجي لك بس في كل الأحوال إحنا بنتعلم كل الأمور اللي نحتاج، ونتعلم كيف الحماية.
لذلك احنا هنكون حاسوبين لغرض ان احنا اساسا بنستخدم حاسوب، وايضا بنحمي انفسنا من الاشياء والمخاطر التي بتمر فينا بالاحتياطات التي بنقدمها وبنعملها معاكم. وان شاء الله تكون كل الامور التي بنعملها اشياء ممتازة واشياء تفيدنا وتفيد الاجيال القادمة، وهذا الغرض الاساسي من السلسلة حاليا بالكامل. بندخل الان في انواع الخرائط الذهنية. بنفتح صفحة جديدة وندخل في موضوع أنواع الخرائط الذهنية. طبعا احنا بنصنف الخرائط الذهنية بطريقتنا الخاصة. طبعا بتكون عبارة عن 3 أنواع. طبعا البعض هيستغرب من النوع الثالث، ولكن هذا التصنيف قد يعتبر مهم من جانب البيانات بحد ذاتها. كيف؟ طيب نجي الآن مثلا نحط أي رسمة تساعدنا في الفهم. مثلا يكون مثلا معانا احنا قسم مثلا، وهذا قسم. احنا الآن في معانا النوع الأول. النوع الأول بيكون كل شيء مكتوب في الورق. مثلا بنعلمها أبنائنا كيف كيف بهيكلة البيانات بأي رسم بأي شكل يبسط الفهم للمعلومة. طبعا البعض قد يكون عبارة عن أسطر مختصرات لدرس معين. المهم أنه في الغالب إذا احتجت أنت خريطة بترسمها بشكل جانبي مثلا. يعني البعض كل حد بيتخذ الطريقة التي تناسبه. الغرض الأساسي إنه بيكون فيه تلخيص ورق يساعد إن إحنا بنكتب في الورق ملخص وفكرة في مكان أصغر من الكتاب. طبعا بيكون مكان صغير. يعني مثلا إحنا لما نلخص في الأغلب، أنا بالنسبة لي شخصيا في كل الاختبارات التي كنت أقوم بها لابد من تلخيص أيا كان. المذاكرة والمراجعة كانت تكون جدا خيالية، والاستذكار المعلومة كان جدا سريع. طبعا الأغلب أعتقد أن هذا الأسلوب هو بيعتمد على أغلب طلاب الجامعة والثانوية وربما الإعدادية بيتعاملوا مع بهذا الأسلوب، ويجب أن يتعاملوا فيه من وجهة نظري. الأسلوب الأول مثل ما ذكرنا بيكون عبارة عن أن احنا نتدرب على خرائط ذهنية، سواء كانت خرائط ذهنية بشكل هيكلي أو بشكل بيانات، وأي شيء يحتاج هيكلة بنهيكلها مثلا بشكل جانبي، بحيث أنه ما نعقدش الأمور، بيكون في دخول وقبول، وأيضا تنبؤ أي في البيانات التي تحتاج هيكلة لمساعدتنا بشكل مؤكد لفهم معلومة معينة. طيب الأسلوب الثاني، طبعا النوع الثاني أن نفترض معانا النوع الثاني بيكون النوع الثاني والثالث. خلونا بس النوع الثاني والثالث عبارة عن بيانات محوسبة. يعني بيكون الخريطة الذهنية باستخدام تطبيقات الخرائط الذهنية. طبعا تطبيقات الخرائط الذهنية بنقسمها إلى قسمين: قسم مشفر للبيانات وصعب انك تتعامل مع بيانات من دونها، وقسم آخر بيكون فاتح البيانات وفي إمكانية تحويل، إذا كان مثلا بالنوع ما يسمى XML أو من نوع جيسون، في إمكانية تحويلها إلى أي بيانات أخرى بطريقة تحليل ومعالجة للبيانات. طبعا من أجل إذا المفاهيم هذه صعبة عليك شوية، بحيث كلمة XML وكلمة جيسون هذه عبارة عن صيغ لملف موجود مثل أي صيغة ملف، مثلا APK كتطبيق. هذا في معانا نوع اسمه ملف اسمه XML مثلا للبدائيين، لأن بصورة بسيطة جدا نوع اسمه XML ونوع اسمه مثلا جيسون. البعض بيشفر المحتوى الذي بيكون مثلا موجود في الخرائط الذهنية الخاص بالملف الخاص فيه أيا كان نوعه، والبعض ما بيشفرهاش، بيخليها XML وجيسون من دون تشفير. مثلا بيكون سهل ان احنا نحللها ونستخرج بيانات الخرائط الذهنية ونستفيد منها في أي مجال من مجالات الذي نحتاجها، بحيث أنها تتوثق معنا. طبعا احنا بنحبذ هذا الجانب الذي بيفتح الخرائط الذهنية وما بيشفرهاش. تقريبا كل تطبيقات الخرائط الذهنية الموجودة في الأندرويد الذي أنا شفتنا ما بيخرج لنا ملف قابل للقراءة، وغالبا بيكون مشفر.
فأنا ما ننصح أي تطبيق بيقدم لك الخرائط الذهنية دي بتقدمها كتطبيقات. طبعا ممكن تبحث في جوجل تطبيقات خرائط ذهنية، ما ننصح ولا بأي واحد، كلها بيقدم بيانات ويشفرها بحيث انه يلزمك انك في الايام القادمة تشترك منه للمدى البعيد، ويظل يستغلك حتى انه بتدفع مبالغ لأن بياناتك عندها الضخمة ومشفرها كلها وما تقراها الا من عنده. فهذا ما ننصح ابدا فيه. وبنعتبر النوع الثاني انه بيانات خرائط ذهنية مفتوحة بالاكس ام ال والجيسون، قابل انك تستخرج منها البيانات وتستخدمها. النوع الاول كان نوع يدوي، النوع الثاني كان نوع الكتروني مفتوح البيانات، وهذه موجود في موقع بنك المواقع بدون انترنت. بيكون كلها الذي بنقدمها كملفات بتخرج بشكل جيسون، ممكن معالجتها والاستفادة منها في الأيام القادمة. النوع الثالث مثل ما ذكرنا انه بيكون بيدي لك، بيكون النوع الالكتروني، بيكون تطبيقات فيك تكون تبحث، بيمثل كل التطبيقات الموجودة حاليا في الاندرويد، بتعطيك انك ترسم خرائط ذهنية وتحفظها بصيغ خاصة فيهم وتشفيرات خاصة فيهم، وبيلزمك الايام القادمة انك تدفع لاجل تستفيد. طبعا النوع الاول تقريبا مفهوم، الكل بيقدر يطبقه حتى باستخدام مثلا تطبيق سامسونج نوتس كنوع جميل. حلو في موضوع جميل في موضوع الخرائط الذهنية. مش بس في احيانا بتكون في تعامل مع السياق. طبعا هنا قسمناها النوع الاول والنوع الثاني والنوع الثالث. طبعا لو افترضنا انه في معانا نوع ما بين الثاني والثالث. ايش النوع الثاني هذا ما بين الثاني والثالث؟ انه بيكون صعب انك تتعامل مع البيانات ولكن في حزمة الكترونية منه. مثلا مثل ما نذكر مثلا التعامل مع سامسونج نوتس حاليا، او التعامل مثلا مع الفوتوشوب، او مثلا التعامل مع تطبيقات الرسومات البيانية، بيكون في إمكانية ولكن بتكون أحيانا صعبة فقط إن احنا نستخرجها كبيانات. فبنحبذها إنها تكون كما هي، أو تنعرض بصيغة مثلا SVG، وتنعرض مثلا في الإنترنت، أو بتكون بس بالصيغة يعني بتنقل كحزمة مكتملة. يعني بيكون صعب إنك تفكها فك كامل مثلا. ولكن خلونا الآن نستفيد من فكرة موضوع الخرائط الذهنية، وإحنا مثلا في تطبيق سامسونج نوت. ممكن إحنا نشتغل في تطبيق سامسونج نوت مثلا رسمة عادية مثلا بهذه الطريقة، أو باستخدام المحول الذكي بالأشكال، بيكون جدا قوي وجميل. وجينا نحذف السابق، بيكون مثلا نستخدم مربع ونقول هذا المربع بيمثل معنا العنوان مثلا، ونرسم سهم وهنا سهم مثلا. بيساعدنا انه مثلا نرسم بنقدر ان احنا نرسم بيانات جدا بشكل جميل، وبيساعدنا التطبيق ان احنا نعمل هذا الامور بشكل جدا سلس. طبعا هذا النوع بيكون من ما بين النوع الثاني والثالث والذي ذكرناه، انه بيكون في امكانية لقراءة المحتوى الخاصة فيه، ولكن يعني بيكون مثلا بصيغة BBT. احنا ممكن نقرأ بيانات BBT، وايضا ممكن نقرأ بيانات الدوكس، ولكن احنا نحتاج مكاتب تساعدنا او برامج اضافية او تساعدنا في عملية التحويلات المعقدة بهذه البيانات. ولكن في امكانية، والجدير بالذكر انه بيكون في اهمية للشكل. اذا كان البيانات مثلا نفترض هنا كان في معنا بيان معين، وهنا كان في معنا بيان معين، وهنا كان في معنا بيان معين، وهنا في بيان معين. إذا كان البيانات هي الأساسية فنستخدم التطبيقات اللي ذكرنا في النوع الثاني اللي بتهتم بالبيانات، والشكل بيكون مخرجات، ولكن البيانات في إمكانية سحبها بشكل مباشر وحسب تسلسلها الهرمي. يعني حلو نذكر حسب تسلسلها الهرمي. في الشكل الحالي ممكن إخراج بيانات من لو كل واحدة كان فيها بيانات، من الممكن إخراج البيانات الموجودة في هذا الشكل. ولكن يعني ممكن إخراجها كبيانات، ولكن بيصعب إن إحنا نعرف تسلسلها الهرمي. بيصعب إن إحنا ممكن تكون في ده، لأنه إحنا نحتاج الشكل الخارجي. هذا بيهمنا كشكل خارجي بهيكلها الحالي، وما بيهمنيش كبيانات حقيقية. هذا ذكرنا إنه بيكون ما بين النوع الثاني والثالث، إنه بيكون في إمكانية ولكن بيكون صعب إن إحنا نعرف تسلسلها الهرمي. وبيكون الفائدة والغرض الأساسي منه إن إحنا نتعامل مع الأشكال. وتطبيق سامسونج نوتس أو المايكروسوفت تطبيقات بجميع أنواعها
بتكون خير مثل وما نحبذ استخدامها كخرائط ذهنية في عالم البيانات. احنا بنحبذ ان احنا بتكون مهمة في جوانب تحليل معين، لو حابين احنا نرسم شكل معين ويكون جانب تحليل لتنفيذ اغراض معينة، لتوضيح فكرة مثل ما احنا الان بنوضح معاكم الافكار، بتكون اشياء مفيدة. ما بيهمناش فيها جانب البيانات، ولا بيهمنا ايصال الفكرة بالشكل البسيط والاسرع. طيب كلام جميل. ذكرنا الان الموضوع الاول، ذكرنا الموضوع الثاني، ذكرنا الموضوع الثالث. بالنسبة لنا الأول كان عبارة عن رسومات بنتعلمها ونزيد ثقافتنا باليد. النوع الثاني كان يهمنا البيانات وتسلسلها الهرمي، وأيضا النوع الثالث بيكون نفس الفكرة الثانية بس بيكون مشفر وصعب إن احنا نتعامل معاه. وذكرنا في نوع بيكون مزيج ما بينهم، وهو التعامل مع الخرائط الذهنية ولكن بيهتم بالأشكال أكثر من تسلسل الهرمي للبيانات. والآن نجرب بس نطلع إطلاع بسيط على النوع الثاني، وهو التعامل مع الخرائط مع الاهتمام بالتسلسل الهرمي للبيانات. بندخل مباشرة من بنك المواقع بدون إنترنت. ندخل سريع في معانا من بنك المواقع بدون إنترنت. ممكن تتابع القناة وتعرف كل شيء يخص بنك المواقع بدون إنترنت. بندخل في بنك المواقع بدون إنترنت سواء بالمحرك البحث جوجل بنك المواقع بدون إنترنت، أو بنتابع السلسلة كيف بننزلها كتطبيق أيضا من محرك البحث بنك المواقع بدون إنترنت. بندخل عليه، بندخل على الموقع أو التطبيق، بننقر على القائمة الجانبية بيست سيرفيس 2022، بننقر على القائمة الجانبية، ننقر على بيست سيرفيس 2022، ننقر عليه تفتح معنا القائمة الجانبية. في معانا خريطة ذهنية 1 وفي معانا خرائط ذهنية 2، ننقر عليها نفتحها بس بحيث ان احنا ممكن نطلع عليها. طبعا في معنا مثلا خرائط ذهنية 1، خرائط ذهنية 2، خرائط ذهنية 3، خرائط ذهنية 4، وايضا سيرفر الخرائط الذهنية الذي بنستفدنا منه ان احنا نخزن اي شغل بنشتغله في اي حلقة في سيرفر الخرائط الذهنية. طيب مثل ما ذكرنا مثلا خرائط ذهنية رقم 1 في مميزات معينة بتقدر انك تضيف كذا، يعني بنقدر بنشرح على الأيام القادمة كيف تتعامل معاه، وأيضا جدا بسيط وجميل بحيث إن احنا ما نطولش الحلقة زادت. فيه عدة مميزات تقدر إنك تضيف وتختار الشكل، وأيضا المميزات، وأيضا تختار إنك تحفظه بأي صيغة. وفي عدة صيغ موجودة في هذا النوع. ندخل أيضا في النوع الثاني مثلا الخرائط الذهنية رقم 2. طبعا أستخدم في البداية خرائط ذهنية رقم 2 لأنه يهتم بجانب المظهر وأيضا بجانب البيانات بشكل جدا قوي، وأنا حبيت أنه أستخدمه بصورة أولية لأنه جدا جميل. مثلا بننقر على بننقر على أي حلقة. طبعا مشروح في الدرس الأول والثاني تقريبا والثالث موجود هذا الأمور، ومن متابعنا أكيد بيعرف يستخدم هذه الأمور كلها. بننقر مثلا كيف بينقر ويضيف أي أيقونة جديدة. طبعا في الحاسوب بيكون في الجوال يحتاج خبرة أكبر من حيث إنك تعرف فيها. في الحاسوب بيكون جدا سهل إنك تتعامل معها وتستفيد من هذه الأمور كلها. طبعا بتتعلم كل هذه الأمور. والجدير بالذكر إنه مثلا لو كان في معانا معلومة، مثلا لو جينا بس طبعا أنا أستخدم القلم. القلم له فوائد عديدة جدا. لو حبينا إن احنا نضيف ملاحظة، مجرد إن احنا ننقر على أي عقدة ونضيف مثلا ملاحظة، نقدر نضيف أي ملاحظة مثلا ونعمل تأكيد. الجدير بالذكر إنك مجرد إنك تعمل بالمؤشر، يعني بدون عملية نقر باليد، لما تستخدم القلم بيكون فيه مؤشر، إنك مجرد إنك تأشر بتظهر معك المعلومة. بيكون جدا قوي للمعلومات الكبيرة، وبحيث إنك تكون تقرأ كل المواضيع، أيضا تقرأ الملاحظات لكل موضوع على حدة بصورة جدا سريعة، بحيث إنك تشغل الدماغ يشتغل معك بسرعة، وأيضا بيراجع كل الأمور بشكل جدا بسيط وقوي. طبعا كل المفاهيم والخرائط الذهنية جدا قوية وبتعطينا اندفاعات جدا جبارة. طبعا الجدير بالذكر والذي بنتعلمها الأيام القادمة إن إحنا لما ندخل في تعلم البرمجة إحنا بنكون أذكى من غيرنا ب1000 مرة. إيش السبب؟ من بيدخل في البرمجة وما فيش هدف أساسي معاه مش بيستمر. إحنا بندخل ومعانا بيانات نحتاج تحليل وبرمجة عليها، بندخل بهدف. إذا بنتعلم وبنحتاج البرمجة ونتعلم ونبدأ أول خطوة بطريقة جادة فعلا، لأن إحنا معانا بيانات نحتاج نحللها.
نستخدم اللغة البرمجية التي نحتاجها للتحليل البيانات هذه، ونبدأ بالانطلاقة في تعلم لغة البرمجة من باب الاحتياج، وهو أهم باب للتعلم. إلى هنا ما نحبش إن احنا نطول عليكم، نتكلم في المواضيع هذه في الأيام القادمة ونستفيد من كل الخبرات هذه إن شاء الله، وإلى اللقاء.